عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. هذا الفيديو هو تتمة للفيديو السابق اللي هدرنا فيه على سيستم دو deux équations à deux inconnus. هذا الفيديو غادي نشوفوا فيه لي ميثود ريزوليسيون، غادي نشوفوا دي زيكزامبل، ولكن قبل ما نبدا لي ميثود ريزوليسيون خصني ندير واحد ان بتي رابيل. قلنا un système، شنو التعريف ديال un système de deux équations à deux inconnus. Système de deux équations à deux inconnus انطلاقا من système de deux équations، يعني عندي deux équations، كاينه équation E1 وكاينه équation E2 à deux inconnus، يعني عندي deux inconnus ax plus by هو الانكوني الاول وهو الانكوني الثاني égal à c. مادامنا قلنا équation رحنا هضرنا على une égalité، يعني هي متساوية، وقلنا أن un système de deux équations، ها l'équation E1 وها l'équation E2 a' x plus b' y égal à c'. هذا تيتسمى système. وهضرنا كذلك على la résolution ديال système ou comment résoudre un système. La résolution ديال système هي أننا تنديترمينيو لو كوبل x و y، وهاد لو كوبل x y خصو يفيريفي ليا ليكواسيون E1 ويفيريفي ليا ليكواسيون E2، يعني لا فالور ديال x و y خصها تفيريفي ليا E1 و E2 en même temps. وهضرنا كذلك على لي ميثود ديال ريزوليسيون ديال سيستم. هضرنا على دو méthode de résolution. هضرنا على deux méthodes algébriques وحده graphique. هنا عندنا méthode graphique، résolution graphique، كاين هنا résolution graphique، يعني اننا تنديرو une représentation graphique. تندير واحد الريبريزونطاسيون غرافيك، يعني انني كنديسيني واحد كل دابا مثلا هاد ليكواسيون تتمثل لنا واحد المستقيم، وهذه كتمثل لنا حتى هي واحد المستقيم، والتقاطع والانترسيكسيون بيناتهم هذاك هو لو كوبل اكس و اي اللي تنبحثوا عليه. وهضرنا كذلك على ميثود الجبريك. بالنسبه للميثود الجبريك كاينه ريزوليسيون بار سبستيتيوشن اللي هي تتسمى الحل عن طريق التعويض. وهضرنا كذلك على ريزوليسيون بار كومبينيزون لينيير، يعني عن طريق التأليفة، الحل عن طريق التأليفة الخطية. غادي ندوزو لا بروميير ميثود اللي هي ميثود دو سبستيتيوشن او طريقه التعويض. بالنسبه لهاد طريقه التعويض شنو كنديرو؟ اول حاجه on écrit dans l'une des deux équations une inconnue en fonction de l'autre، يعني تنشوف معادله من هادوك جوج معادلات سواء الاولى ولا الثانيه، وتنكتب مجهول بدلاله الاخر. من بعد كنحصل على واحد المعادله ا اون انكونو اللي ديجا كنعرفوا نديروا لا ريزوليسيون ديالها. وانطلاقا من لي زيكزامبل اللي غادي نعطي غادي نفهموا مزيان لا ميثود دو
l'exemple اللي هو 2x moins 3y égale à 7 و x plus 5y égale à moins 3. وفي هذا l'exemple تيطلبوا منا la résolution par substitution هذا لو سيستم ديال d'équation. اول حاجه كندير هي انني كنسمي هذه E1 يعني l'équation E1 وهذه كنسميها l'équation E2. ثاني حاجه كنتبع لي زيتاب اللي ديما غنعتمد عليهم في لا ريزوليسيون تاع لو سيستم ديالي. اول ايطاب هي انني on exprime l'une des inconnues en fonction de l'autre. يعني انني تنكتب مجهول بدلاله الاخر. شنو هي ليكواسيون اللي غنختار باش نكتب فيها مجهول بدلاله الاخر؟ تنحاول نختار ليكواسيون اللي فيها لانكونو تاع هذيك ليكواسيون لو كويفيسيون ديالو ايغال ا 1. تنقلب على ليكواسيون اللي فيها لو كويفيسيون تاع لانكونو ايغال ا 1. بالنسبه هنايا لو كويفيسيون ديال هاد لانكونو هو 2. بالنسبه لهنا لو كويفيسيون ديال هاد لانكونو هو موان 3. بالنسبه لهنا لو كويفيسيون ديال هاد لانكونو هو 1 وبالنسبه لهنا لو كويفيسيون ديال هاد لانكونو هو 5. يعني كنختار لو كويفيسيون ديال لانكونو اللي ايغال 1 اللي هو هذا، وهذا هو اللي غادي نكتبو بدلاله y. on exprime l'une des inconnus en fonction de l'autre. يعني هنا ليكواسيون اللي غنخدم فيها هي E2 اللي هي x plus 5y égale à moins 3 اللي غنكتبو x بدلالة y. هذه هي نفسها x égale à moins 3y moins 5y. يعني هنا نقصنا 5y وهنا نقصنا 5y وبالتالي حصلنا على x بدلالة y. يعني x est égal à moins 3y moins 5y. هذه هي ليطاب الاولى. يعني كنقلب على لانكونو اللي الكويفيسيون ديالو 1 ولا موان 1 وكنكتبو بدلاله الاخر. ومن بعد لا دوزيام ايطاب ديالي هي انني on remplace l'inconnu dans l'autre équation. يعني هاد l'inconnu اللي حددنا بدلاله y تنعوضو في l'autre équation. on remplace l'inconnu dans l'autre équation. وبالتالي علاش غادي نحصل؟ غادي نجي ليكواسيون انا خدمت بهذه هي اللي درت لها اكس بدلاله y. يعني غنمشي ليكواسيون الاولى وغنعوض اكس بالقيمه ديالو. وعلاش غنحصلو 2 غنجي نعوض اكس بالقيمه ديالو اللي هي موان 3 موان 5 y ونكمل ليكواسيون ديالي عادي. موان 3 y تتساوي 7 ايغال ا 7. وبالتالي علاش حصلنا؟ شنو كنشوفوا هنايا؟ باردون شنو كنشوفوا هنايا؟ انني بقى عندي مجهول واحد اللي هو y. يعني هاد المعادله راه كنعرف نحلها. يعني ولات عندي معادله du premier degré avec une seule inconnue. يعني حصلت على معادله فيها مجهول واحد اللي نقدر نديتيرمينيه بطريقه سهله. يعني غنجي هنا اول حاجه غادي ندير هي انني
غنديفلوبي. يعني هنايا 2 في موان 3 ديجا هادشي عارفينو. يعني هنايا 2 في موان 3 غنحصلو على موان 6. دو سيني اوبوزي كنحصلو على سيني نيجاتيف. هنايا عندي موان 6 موان دي زيكغيك moins 3y égale à 7. يعني moins 6 moins 13y égale à 7. هذه معادلة سهلة اللي غنقدروا نديروا لا ريزوليوشن ديالها. غادي نحيدو هنايا وصلنا moins 3y غنحيدو هادي نديرو بلس 6 هنا وهنايا بلس 6 غنحصل على 13 وبالتالي y égale à 13 sur 13 اللي هي moins 0. وبالتالي احنا حددنا y égale à moins 0. تنتمنى ان حتى لحد الان يكون مفهوم هادشي. مور هادي ملي حددنا x en fonction de y جينا عوضناها في ليكواسيون e1 وحصلنا على y. منين حصلنا على y شنو هي لا كاتريام ايتاب اللي غادي نديرو؟ بالنسبه للايتاب هنا ليطاب الاولى الثانيه الثالثه. ليطاب الثالثه اللي غادي نديرو هي اننا نعوضو on remplace l'inconnu dans la première équation et puis on calcule. يعني on remplace l'inconnu dans la deuxième équation dans E2 et on calcule. يعني كنجي هنا هي x تنجي لهاد ليكواسيون اللي هي E2 هذه هي E2 هذه هي E1 ولكن هنا راه غومبلاسينا ب لانكونو غومبلاسيناه ب ليكسبرسيون اللي حصلنا عليها وهنايا ترجعوا عاوتاني ل E2 تنعوضوا في E2 وتنديروا الكالكول ديالنا. يعني هنا غنجي لهنا هي x égale à moins 3 moins 5 fois moins 1 وبالتالي تنحصل على x égale à moins 3 plus 5 يعني x égale à 2. وبالتالي le couple x égale à 2 y égale à moins 1 هو la solution ديالي ديال le système. وبالتالي on conclut que le couple de x هي الاولى ديما كنحط الاحداثيات تنبداوهم باكس 2 moins 1 هو لا سوليوشن نتاع لو سيستيم ديالي. تنتمنى ان هاد لي زيتاب يكونوا مفهومين ونعاود ندير تذكير. اول حاجه كنديرها هي انني كنقلب على المعادله اللي لو كويفيسيون ديالها تيساوي 1 ولا موان 1. بالنسبه ليا في هذه الحاله هذه المعادله او ليكواسيون اللي عندها لو كويفيسيون 1 هي لا دوزيام ايكواسيون. في هاد لا دوزيام ايكواسيون تنكتب هاد لانكونو اللي عنده لو كويفيسيون 1 بدلاله الاخر وبالتالي كنحصلوا على هاد لو ريزولطا. موراها كنجي تنمشي ليكواسيون الاولى اللي كنعوض بها بهاد ليكسبرسيون اللي حصلت عليها.
هاد ليكسبرسيون اللي حسبت عليها تنجي تنعوض بها في لا بروميير ايكواسيون. موراها كنحصل على لو برومي لانكونو الاول. ملي كنحصل على لانكونو الاول تنرجع ليكواسيون الثانيه وتنعوض فيها هاد لانكونو اللي حصلنا عليه وتنستنتجو اكس، وبالتالي تنكونوا درنا الحل نتاع لو سيستيم ديالنا. ونقدروا نديرو فيريفيكاسيون. ملي غنديرو لا فيريفيكاسيون كنلقاو ان هاد لو كوبل تيحقق ليا ليكواسيون نيميرو 1 او ميم طون تيحقق ليا ليكواسيون نيميرو 2، وبالتالي كيحقق ليا لو. ودابا غادي ندوزو لإكزامبل نيميرو 2 اللي كيطلبوا منا فيه لا ريزوليوشن تاع هاد لو سيستيم 3x moins y égale à 1 et 2x plus 3y égale à 19. اول حاجه قلنا هي اننا كنقلبوا على لانكوني اللي عنده لو كويفيسيون ديالو égale à 1 ou moins 1. هنايا عندي لو كويفيسيون ديال x سي 3، لو كويفيسيون ديال y هو موان 1، عندي هنا لو كويفيسيون ديال 2 تاع x هي 2، وهنايا عندي لو كويفيسيون ديال y هي 3. دونك ليكواسيون اللي غادي نخدم بها هي ليكواسيون الاولى، هذه هنا كنسميها ايكواسيون او 1، وهذه كنسميها ايكواسيون او 2. اول حاجه كنديرو هي اننا on exprime l'une des inconnues en fonction de l'autre. وقلنا ان هنا المعادله اللي غادي نكسبريميو فيها لانكوني اون فونكسيون ديال لوطر هي او1، هي اللي عندها اللي فيها لو كويفيسيون نتاع لانكوني y هي موان 1، وبالتالي غادي نحصلوا على عندنا 3x moins y égale à 1، c'est-à-dire moins y égale à 1 moins 3x. تنحيدو من هنا تنزيدو هنا moins 3x ثاني تنزيدو moins 3x، وهاد الموان كنحيدوها، يعني الا دوزت الموان هنا كيتقلبوا ليا 3x moins 1، وبالتالي هذه هي ليكسبرسيون ديال y en fonction ديال x. ثاني ايطاب تندير ثاني ايطاب هي on remplace l'inconnu dans l'autre équation. On remplace l'inconnu dans l'autre équation. يعني l'équation الأولى E1 l'équation الأولى E1 لقينا بها y en fonction de x، يعني
يعني فينا نغومبلاسيو، غنغومبلاسيو في الثانية، نجيو الثانية ونغومبلاسيو هاد إيكغيك بلا فالور ديالها، وبالتالي غيولي عندي 2x plus 3y égale à 19، c'est-à-dire هي 2x plus 3y كنعوضها بلا فالور ديالها اللي هي 3x moins 1 هادي égale à 19، وبالتالي عندي هنايا 2x plus هنا 3 fois 3 هي 9x و 3 في moins 1 هي moins 3 égale à 19، وبالتالي كنحصلو على هنايا 2 و 9 هي 11 x moins 3 égale à 19، يعني 11 x égale à 19. هنا غنديرو moins 3 plus 3 باش تمشي معاها، وهنا ندير plus 3 يعني هنا سي 22، وبالتالي x égale à 22 sur 11 c'est 2. دابا غندوزو للتروازيام ايطاب. هنا فهاد ليطاب لقينا لا فالور ديال x. دابا شنو غنديرو؟ غنمشيو ليكواسيون الاولى ونعوضو x بلا فالور ديالها، يعني هنا غنجي هنا ونعوض x بلا فالور ديالها. عندي y égale 3x moins 1، يعني عندي هنا x égale à 2، وبالتالي غنحصل على 3 fois 2 moins 1، يعني y égale à 6 moins 1 هي 5، وبالتالي حصلنا على لا فالور ديال x و لا فالور ديال y، وبالتالي on conclut en quatrième étape il y a la conclusion, d'où on conclut que le couple solution هو تنبداو ب x دائما x هي 2 5، يعني هذه هي لا سوليوشن ديالي. كونكلوزيون ان هذه هي لا سوليوشن. ولا بغيت انني نفيريفي واش هذه ندير فيريفيكاسيون، هي انني نجي نعوض هاد 2 5 في السيستم ديالي، يعني خصها تفيريفي ليا ليكواسيون او 1 وتفيريفي ليا ليكواسيون او 2.